اللهم اجمع أرواحنا بروح الحبيب محمد. اللهم اجمعنا في روض الحبيب محمد، واجمعنا على حوض الحبيب محمد. اجعلنا في الدنيا مع سيدنا محمد، وعند الموت مع سيدنا محمد، وفي القبر اجعل الذي يستقبلنا سيدنا محمد. اللهم اجعل الذي يستقبلنا يوم القيامة سيدنا محمد. يا رب لا تفرق بيننا وبين سيدنا محمد، لا يقظة ولا منام، لا غيبا ولا شهادة، لا نوما ولا يقظة، لا سرا ولا علانية، لا عدلا ولا غضبا. اللهم لا تفرق بيننا وبين سيدنا محمد. نسألك في هذه الساعة يا رب يا رب ارحم أمواتنا، اغفر لنا ولوالدينا، يا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور، والحقنا بهم على خير حال يا غفور. احسن ختامنا يا رب، يمن كتابنا يا رب، اشف امراضنا، استر اعراضنا، اهدنا سبل السلام، ارزقنا حسن الختام، ابلغ حبيبك وآل بيته منا السلام، حققنا بمعيتهم في اليقظة والمنام، اجمعنا قريبا في بلدك الحرام وفي روضة سيد الأنام، وارزقنا الحج هذا العام وكل عام ببركة سيدنا محمد سيد الأنام عليه الصلاة والسلام وآله وصحبه الكرام. يا رب اللهم بجاه الحسين وأخيه وجده وبنيه وأمه وأبيه فرج عنا ما نحن فيه. اللهم اجعل يومنا خيرا